السلام عليكم. معكم فتيحة بوشيخي، موظفة سابقا في قطاع العام. بغيت نبارطاجي معكم اليوم القصة ديالي مع سرطان ديال الثدي. في 2011 اكتشفت عندي سرطان ديال الثدي، وما نكذبش عليكم الحياة ديالي تغيرت بواحد الدرجة كبيرة. جاني واحد الخوف كبير. فكرت في وليداتي، عندي 3 الوليدات. فكرت في حياتي، ربما سالات، ربما سي لا فان، حيت كيقولوا vous avez une tumeur، وبالنسبه ليا tumeur سي كونداني، سي لا مور، سي مي. دوزت هاد الفتره هذه وانا واحد النهار نفكر، قلت بوكوا با غادي جو في غاشي ما في بسبب هاد لا مالادي هادي. انا خديت قرار على انني غنحاول نتعايش معها كجميع الامراض اللي كنعرفوا، خصوصا وانني شفت ناس اللي تبارك الله عليهم يعني تصابوا بهذا المرض وقدروا انهم يتعايشوا معاه. الوغ منيت الحمد لله تعرفت على هاد لاكتيفيتي، قدرت انني نخرج من لا زون دو كونفور ديالي، لا زون اللي ربما كانت كلها زون اللي هي بلان دو شوز نيجاتيف. خلاتني تعرفت على ناس. لو مومون اللي مع لا مالادي ديالي كنت جي اغيتي لو طرافاي ديالي بوندون 3 زون. في ديك 3 زون قلبت على البديل اللي غيغير لي حياتي. الوغ كما قلت لكم يعني تعرفت على ناس جدد. لاكتيفيتي حسيت بها انها غيرت لي من الشخصيه ديالي. كان عندي ان غران ديفلوبمون او نيفو دو ما بيرسوناليتي. وليت غنقول لكم 90% نسيت لا مالادي ديالي. بديت كندير دي زاكسيون، ولا كانوا عندي دي فواياج، كان عندي لو بارطاج مع افيك دي جون اللي هما بوزيتيف، دي جون اللي هما افونسي في حياتهم، دي جون اللي هاد لاكتيفيتي غيرت ليهم حياتهم. الوغ او بو دون اني قدرت انني نغير حياتي بواحد الدرجه اللي هي كبيره. قارنتها بالمده العمل ديالي في القطاع العام اللي هي مده ديال تقريبا اكثر من 28 سنه، وفي ظرف عام قدرت انني نحقق نتائج ممتازه. اولا الصحه ديالي، لان من غير المنتوجات كان لو بارطاج افيك دي جون بوزيتيف، دي جون اللي عندهم لا فيزيون، دي جون اللي كيشوفوا بعيد. داك لو بارطاج ديالهم غير ليا حياتي. دوزيام دي شوز، اكتشفت مع لو بروجي ان بيزنس اللي هو عطاني دي ريفونو اللي ما كنتش كنحلم بهم، دي ريفونو اللي ساعدوني في الدراسه ديال ولادي في اليترونجي. كان عندي لو بروجي اللي عجبني فيه بزاف، انني لقيت راسي خدمت على لو ديفلوبمون بيرسونيل ديالي، فو انني اون فام اللي داز اون فاز اللي هي كريتيك. لقيت راسي كنعاون الناس وحدين اخرين انهم في لا ميم يعني ايطا اللي هما بحالي، انهم حتى هما يغيروا حياتهم. كنت سبب في تغيير يعني حياه ديال ربات بيوت اللي كانوا جالسين في الدار. يعني قدرت انني نخرجهم من لا زون دو كونفور ديالهم ونعلمهم ان بيزنس اللي غيمشي بهم بعيد. وانا بيني وبينكم اللي خلاني انني الحمد لله صافي دابا بلوس كو 8 طون وانا كنتعايش مع لا مالادي ديالي. سي لا ريكونيسونس دو بروجي اللي انا فيه، اللي عطاني الثقه في النفس وعطاني خلاني انا نتاكروشا في لا في ديالي ونعيشها كما بغيت. ودابا الحمد لله كنعيش مزيان، كندير ميزاناليز، كلشي مزيان الحمد لله. اش يمكن لينا نطلبوا من غير هذا الشيء؟ ليكيب ديالي كنتعامل معها ا ديستانس. عندي الزوج ديالي كان في الاول فاش خديت هذا القرار ما كانش موافق عليه، ولكن كان حضر معايا بزاف ديال لي كونفيرونس، وحضر معايا ودار معايا دي فواياج في المغرب وخارج المغرب. باغ لا سويت اكتشف لانتيغي ديال لاكتيفيتي اللي انا خديت فيها القرار، وسورتو ان شاف ما سونتي الحمد لله دو بلوز اون بلو كتحسن. بيان سور الا بري لا ديسيزيون، الا انتغري اوسي لاكتيفيتي معايا، ودابا معايا في لاكتيفيتي كيعاونني وكيساعدني، ومن هذا المنبر كنشكرو بزاف.
النصيحة ديالي لجميع النساء أنهم يبادروا بالكشف المبكر على سرطان ديال الثدي، ويعرفوا بأنها ما هي إلا البداية، لأن بزاف الناس كيحسب لهم راها نهاية، ما هي إلا بداية. وخذوني كمثال، يعني صافي دابا بريسك 8 يعني 8 سنين من العمر ديالي، عمر جديد، حياة جديدة. يعني il n'est jamais trop tard de commencer، لأن أنا كنقول vous avez كيقولوا هما vous avez une tumeur، mais أنا كنقول لهم vous avez une autre vie devant vous à vivre. إذا تشبتوا بالحياة، la vie est belle، أكتوبر est rose. وان شاء الله حاولوا تفاداو كاع لي زوند نيجاتيف، واللي عنده شي مشروع، واللي عنده شي عمل، واللي عنده شي مهنه يحاول يسيرها يوميا بطريقه طبيعيه، لانه مرض كجميع الامراض. ما تنساوش تزورونا على الصفحه الرسميه ديال لالا مولاتي وتضغطوا على سبسكرايب باش توصلوا بكل جديد.